شو رايكم بالموديل اللي لابسته؟ حلو مو؟ والله يناسب المحجبه وغير المحجبه، كلش كشخه و cute، والخامه باردة باردة ثلج، كلش حلو ولطيف. توفر بعده الوان، توفر بهذا اللون الازرق، وتوفر باللون الاسود والبرتقالي انا لابسته، والوردي، وحتى اللون الاخضر. كل الالوان الصيفية. قياساتها موجودة من ال 38 لحد ال 46. تعالوا نشوف بقية اطقم توفرت. طبعا الطقم تقدرون تلبسوه بكل مكان، ترى مو بس بالعيد تشترون ملابس، يعني جيتي موظفة تلبسي بالدوام، واذا مو موظفة تقدري تلبسي بالطلعات، تروحين العزومة، كلش حلو راقي. شوفوا تفاصيل الردن مالته، شوفوا الشغل اللي موجود بيه، كلش حلو راقي، يعني حقيقة يسوى صدق يسوى. توفر بعده الوان، توفر بهذا اللون الابيض واللون البيجي، لونكم المفضل عيني، هم وفرنا لكم اياه بنفس القياسات. اللي يحبون يلبسون هيك كتات وينهم؟ تعال شوفوا الجمال هذا الكت الحلو، ايش قد حلو لطيف وراقي بنفس الوقت. تقدرين تلبسيه ويا ستره، وتقدرين تلبسيه بدون ستره، مثلا كان عندك مناسبة او فد شيء، كلش حلو. اتوفر باللون البيجي واللون الاحمر واللون الاسود. تعال نشوف موديل ثاني. هذا الموديل ايش قد راقي، بداعة حقيقة. سعر 22,000. توفر بعدة قياسات وبعدة الوان، توفر باللون الاحمر، هذا اللون هيك فسفوري، واللون البيجي والوردي واللون الجوزي مالته، الوانه كلش حلوة. شوفوا جمال الطقم باللبس، شوفوا الملكانه لابسته كلش حلو راقي. وهي موديلات ثانية تنتظركم اكيد من مجمعنا ومجمعكم شارع فلسطين، ننتظركم بكل حب وبكل وقت.